مطارد جاسم بده يكون هون خلال 3 دقائق، الدقيقة الرابعة بخلي مرتك تصوت عليك. جاسم موقوف بالزنزانة بأمر النائب العام. بلا نائب عام بلا بطيخ، معك 3 دقائق يلا. شباب تخربوا لي بيتي قدروا وضعي. لك أحسن ما ترمل مرتك يا حمار. يا شباب والله ما بقدر بتخربوا لي بيتي. لك رجلي بيتك وبيت اللي مشغلينك. شباب حاولوا على الزلازل بسرعة. مكانك مكانك. وين الضابط جاسم؟ وين سيادة الضابط جاسم؟ ما بنعرف يا سيدي. أنا هون.